خير، صباح الخير، السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم في قناتي. اليوم جبت لكم غاتو على طريقه تورته، ça veut dire un gâteau façon tarte à la pomme. Voilà, يجي la pâte تاعو تجي هشيشه كما كنت تشوفيها وتجي خفيفة خفيفة خفيفة. Voilà, دروك نمروا المقادير. شافيهم عندنا زوج حبات بيض، راكم زوج حبات بيض، نص كاس نتاع سكر تحت، نص كاس راك تشوفوا جاي تحت هذوك les traits، نص كاس تاع سكر. هذه شكاره تاع la vanille. Voilà, انا عطرتها ب la vanille، وبما انه على بالكم باللي التفاح يتماشى مليح مليح مع القرفه، voilà, درت شوية تاع قرفه على راس المغرف كما راكم تشوفوا في la pâte. Voilà, هذا نص كاس تاع حليب، ومن بعد ندير نص كاس تاع زيت، كاع نص نص، parce que le plat اللي راني حندير فيه القطر تاعو 26 centimètres. Voilà, بعد برك تشوفوه معايا، نص كما راكم تشوفوا، نص زيت، نص سكر، نص حليب، زوج حبات بيض، وشكاره تاع la vanille هيا، ونص قلت لكم تاع قرفه، لا راس المغرف تاع القهوه. Voilà, وال كسمو الفرينة دات لي هذا الكاس، كاس تاع فرينه راكم تشوفوا مازالت جاريه، وزيدوا عبر زوج مغارف كبار. ها شوفوا فتيته شوية تحت الكاس، تقدروا تقولوا نص نص، زوج مغارف كبار تاع فرينه. Voilà, شوفوا لازم تكون كيما بهذا القوام. ايا مع التالي ديروا لها زوج، ماشي زوج، لا لا، هذه وحده وها راه نص. Voilà, شكاره ونص نتاع خمارة تاع ال gâteau. Voilà, ايا من بعد تشوفوا نوريكم ال moule اللي درت فيها، وين اللي قلت لكم درت تاع 26 سنتيمتر، خدمته كاع. Voilà, parce que من بعد هكا باش نتفادى، surtout هنايا في الجناب، راكم تشوفوا في الجناب باش ما تلصقليش. هيا من بعد درت un papier cuisson، قطعته على حسب الدائرة تاع le plat هنا جبتو. هيا ودرت فيه الاخرى كسما درت فيها العجينة تاعي. وهذا راكم تشوفوا فيه هذاك التفاح بعد ما نقيته وقطعته هكا des quartiers، ما تقطعوهمش رقاق رقاق ومشي خشان خشان، في الوسط. Voilà, هنايا درك نمشيها كاع كي هذيك العجينه، مشوها كامل في ال plat. هيا وبعد هزوها هكا باش ما تجيكمش جهة طالعه وجهه هابطه. هيا وبعد جيبوا هذاك، حاجة سهلة خفيفة وكاطو خفيف خفيف، جاي كيما بحال ثلاثة من الناس ياكلوه ولا اربعة ياكلوه في دقيقته، جاي خفيف مليح. تقدروا ديروه بعد un repas تكون شوية repas شوية copieux، تقدروا ديروا هذا ال dessert يجي معها يتوالم نيشان وخفيف. هيا ومن بعد درت الفرن راه يشعل، شعلته قبل كي وليت ندير في l'appareil، شعلته على درجة 200. هيا ومن بعد كي جيت درت الكاطو درتو على درجة 180. Voilà, ومن بعد كي كملت كاع كينيا، شوفوا درت ال sachet تاع السكر vanillé. ايا وجبت من الفوق رشيت برشه تاع قرفه، كما قلت لكم les pommes التفاح يتوالم bien bien مع القرفه. Voilà, هنا قلت لكم راح ندير واحد ال jus فيه حبه تاع زروديه، حبه تفاح، و la betterave كانت كبيرة درت نصها، والماء والعسل. وهذا المشروب خاص بالناس اللي عندهم الدهون الثلاثيه، الدهون الثلاثية اللي هي les triglycérides، الناس اللي عندهم هذاك الشحم اللي جاي فوق الكبده، هذا مليح لهم. Voilà, انا شا درت كيما راكم شفتوا، درت حبه تاع تفاح، حبه زروديه، نص حبه تاع betterave parce que كانت كبيره، نتوما ديروا كاع حبه حبه تكون صغار، مغرف تاع عسل، بديت بمغرف تاع عسل وشت. وهذا الكاس اللي راكم تشوفوا فيه يدي نص ريتلا، فيه 50 سنتيلتر اللي هي 500 غرام، اللي هي نص ريتلا تاع ماء. Voilà, من بعد كي طحنت كاع شفت كي شغل جاني خاثر، عاود زدت درت النص تاع الكاس تاع الماء هذاك اللي عبرت به الاول اللي درته كامل، درت نصو. ايا وذقت وشت باللي خص العسل، ما كانش حلوة حلوة بزاف، enfin ما كانش حلوه. هيا عاود درت المغرف الزوجة نتاع العسل وعاود طحنت كما كتشوفوا. Voilà, هذا قلت لكم، و même اللي ما عندوش هذا الاخر يقدر يشربه بالحرارة، هو مليح بحال مليح للناس اللي عندهم هذاك الدهون الثلاثية هذيك. تاع triglycérides. Voilà, كل ما تجو تشربوا لازم تتحركوه parce que شوفوا كاع يهبط تحت parce que يجي شوية في هذوك الخاثر. هيا واللي وريت لكم هنايا، اللي يبغي بحال يصفيه، ما يبغيش هذوك الاخر تاع اللب هذاك، اللي ما يبغيش يصفيه. بصح هي normalement تشربوه باللب تاعو. اللي يبغي vraiment يبرا يشرب اللب. Voilà, وهنايا نوريكم la gelée اللي درتها. كاس تاع ماء، وهذه la nappage plutôt، ال nappage brillant. شوفي، درت كاس تاع ماء وشكاره هذيك تاع ال nappage معاها مغرفه كبيرة نتاع سكر، وديروها فوق النار. غير تشوفوها غلات طفوا النار. Voilà, وياك حاميه، جيبوا ديروا واسو بها باش يعطيكم هذيك la brillance. هي بالحق راه جاتني la brillance بالحرارة، ما بانتش مع الاضاءه، راكم تشوفوا ما بانتش كاع. Voilà البنات، هذه قلت لكم هذاك المشروب هايل اللي يديروه، وتقدروا تشربوه كل يوم، كل يوم كاس، ça va، كل يوم كاس. وهاي من الاخرى بعد ما طابت، خفيفة هشيشه هشيشه، تقول يعني nuage. Franchement كي تبداو تاكلوا فيه ما تحسوش كاع بها، جات هايلة. هذه هي، وقدمتها مع هذاك ال jus. دوك تشوفوني قدمتها مع هذاك ال jus اللي صنعته. شوفوا كي جات هشيشه. هذه هي البنات، ان شاء الله نتمنى تجربوها ما تندموش. Franchement une tarte، un gâteau façon tarte هايل. واش نقول لكم، الى فرصة اخرى ان شاء الله. نقول لكم السلام وتهلاو في روحتكم. ما تنساوليش ال like ال like ال like. سلام.